صباح الخير. سأتحدث في هذا الفيديو عن معاني بعض الرموز في الأحلام مثل جواز السفر والهوية الشخصية وشنطة السفر والحدود. جواز السفر يرمز جواز السفر إلى الأمن والأمان في المهمة القادمة على حياة شخص ما أو المكان الذاهب إليه. فمثلا إذا أعطي الشخص في الحلم جواز سفر ثم رأى نفسه في مكان عمل جديد أو مدرسة جديدة، فهذا يعني أن الله سوف يعطيه الأمن والأمان والسلام في هذا المكان ولن يستطيع شخص إيذاءه. كما أن جواز السفر يرمز إلى هوية الشخص، وبالأخص إذا كان يستطيع الشخص في الحلم رؤية المعلومات داخله. وهنا فما يحدث لجواز السفر في الحلم يحدث للشخص على أرض الواقع في هويته. فمثلا لو وجد جواز سفره مفتوحا على صفحة معلوماته وعليه تجليد ومحافظ عليه في الحلم، فهذا يعني أن على أرض الواقع الله سوف يحمي شخصية وهوية هذا الشخص من أذى الآخرين. كما أن رؤية جواز سفر بمعلومات مزورة في الحلم معناها أن هذا الشخص يحاول أن يكون شخصا لم يخلقه الله ليكونه، فمثلا يحاول أن يكون لاعب كرة قدم وهو لم يخلق لذلك. كما أن جواز السفر الدبلوماسي المفتوح على صفحة معلومات الشخص يرمز أن الله سوف يرقي هذا الشخص في حياته وعمله ودراسته ويعطيه مكانة في المجتمع. كما أن جواز السفر المفتوح على ختوم دخول وخروج، يعني إذا رأينا مفتوح على صفحة عليها ختوم دخول وخروج، يرمز لأمور وأحداث حدثت في حياة الشخص ما زالت تؤثر عليه إلى يومنا الحالي. الهوية الشخصية ترمز إلى الأشياء الأساسية التي يجب على الشخص أن يتحلى بها في شخصيته أو حياته، مثل حب الأهل، حب الوطن، حب الخالق إلى آخره. والأشياء الأساسية أيضا في شخصيته مثل العطاء والمسامحة والتواضع، ووجود أي عيب في الهوية الأساسية أو الهوية الشخصية في الحلم يرمز إلى عيب في الأمور الأساسية التي يجب أن تكون في حياة هذا الشخص. وحمل الهوية الشخصية في الحلم دليل أن الشخص يحمل الأمور الأساسية في شخصيته وحياته. شنطة السفر ترمز شنطة السفر إلى الهموم والأتعاب والمشاكل والضعفات التي تشغل حياتنا وتتعبها، فكما نقول في أمثالنا: حمل هذا الشخص ثقيل عليه. وعليه فإننا عندما نأخذ شنطة السفر معنا في الحلم أينما نذهب فإننا نأخذ معنا همومنا وأحزاننا وضعفاتنا ونظرة الناس المتدنية لنا. وأن نترك شنطة السفر ونرحل بدونها في الحلم فمعناها أننا ننسى الماضي والألم والوجع والمشاكل ونتقدم إلى الأمام. كما أن الشنطة الخفيفة تعني هموم ومشاكل قليلة، وشنطة ثقيلة تعني هموم ومشاكل كبيرة. وإفراغ الشنطة من محتوياتها ورمي هذه المحتويات معناها التخلص من مشاكل وهموم الماضي وجروحه. رابعا، الحدود ترمز الحدود إلى دائرة نفوذ وسلطان شخص وإلى ممتلكاته ومعارفه وأصدقائه. وحدوث توسع في حدود الشخص في الحلم دلالة أن الله يبارك الشخص ويوسع دائرة نفوذه وعلاقاته وأصدقائه، والعكس صحيح. أما إذا رأى الشخص نفسه يغير مكان حدود أو يتلاعب بالشواخص الحدودية في الحلم فهذا يعني أنه يتجاوز حدوده ومناطق نفوذه وأصدقائه ويتعدى عليهم، وليس له الحق في ذلك. فإذا حاول شخص الحصول على سلطان ونفوذ وأموال وممتلكات وأصدقاء ليست له والله لا يريده أن يحصل عليها فهو يتجاوز حدوده ويؤذي الآخرين ويؤذي نفسه. وشكرا.